سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت نحضر معكم مسمنات اللي كيجيو واعرين البنات، مسمنات اللي شفتو على الطبله ديال الفطور ديال العيد وما صبرتهمش معكم. قلت لكم من بعد غادي ندير فيديو. عندي هنا 3 الكيسان ديال الدقيق الفورس وجوج كيسان ديال السميده الرقيقه ديال الحلوه، وعندي نص خماره والملحه. غادي ندوز دابا نعجن المسمن ديالي ومن بعد نوريكم الطريقه اللي كيجيني فيها مسمن واعر بزاف. هنا البنات غادي ندوز باش نعجن. ندير هاد 3 الكيسان ديال الدقيق، ندير الدقيق كامل عندي في العجانه باش غادي نعجن المسمن ديالي اللي كيجي البنات رائع بزاف. نتمنىكم كاملكم تجربوا، غادي يعجبكم. وغندير جوج كيسان ديال السميده الرقيقه، وغندير نص خماره. النص غنديرو في العجينه والنص غادي نديرو دابا والنص غنديرو من بعد ملي غادي نبي نورق المسمن. غندير الملحه، بلاتي نحلها مزيان. هنا البنات بعد ما عجنت المسمن وقطعته بحال هكا وخليته يرتاح، هنا عندي الزبده مذوبه مع الزيت، وهنا عندي الزيت وسميده الحلوه. غنزيد ليها نص خماره. هنا بعد ما زدت لها نص خماره غادي نخلطها مزيان مع السميده وغندوز باش نورق المسمن ديالي. غنجيبهم هنا حدايا. غنجيب شويه الزيت مخوي هنايا فوق الطبله انا عندي مسوحه ونقيه. غادي ندير الهادي بحال هكا ونجيب وحده اخرى ونهز شويه من الزبده اللي مذوبه. هنا درت الزبده والزيت وغنزيد ليهم نزيد ليها السميده ونهز هادي اللي عندي ونحطها فوق منها ونخليها ندوز الاخرى. نكملهم كلهم بحال هكا. نكملهم كلهم بنفس الطريقه. نزيد الزبده والزيت ونزيد ليها السميده وغنكملها نفس الطريقه بحال هكا. وهنا البنات بعد ما كملت كاع الكريسات اللي عندي ها هما، غندوز نبدا بالاولى. غندير لها بحال هكا الطريقه اللي كندير كتجيك مسمنه مورقه من الداخل، كتجي زوينه مورقه من الداخل. نديرو بحال هكا باش تجي مسمنه مورقه. هاد الطريقه زوينه بزاف ملي كديري قريصه وكتعمريها بالزبده وبالسميده، كتجي زوينه مورقه للداخل. هنا كنورق مزيان. من بعد غنزيد له الزبده والسميده كما كاع المسمن العادي ونجمعها. ندير الزبده والزيت والسميده وندوز باش نوجد الثانيه. وانا نعاود معكم واحده اخرى. انا كتسرحوا حتى تبان لكم الرخامه باش تجي مورقه مزيان. وهنا غندير لها الزبده. هنا غندير لها الزبده ونزيد السميده اللي دايره فيها الخماره باش تجي مسمنه مورقه. وندير هنا الزبده والسميده ونطويها بحال هكا. انا غنبدا بالمسمنه الاولى اللي صايبنا. نحل على هذه الطريقه.
انا البنات درتها طيب. كنبقاو على هاد الطريقه نطيبو ونقلبو حتى تنفخ لينا المسمنه. كتبقى تقلبي مزيان حتى تنفخ المسمنه. هكا نبقى على هاد الطريقه كنطيب وكنقلب حتى يطيب لينا مسمن وكيتنفخ. هكا كيجي زوين وكيجي منفوخ. هو البنات المسمن ديالي لو وجد. هو البنات شوفوا كي كيجي، راه كيجي مرق، كيجي زوين خفيف. وهذا الكوتي ديالنا غير حليوه اللي وجدت معاكم، شويه الزبده والعسل والقهيوه. وهذا هو المسمن، راه كيجي رائع البنات. نتمنىكم كاملين تجربوه.